السلام عليكم شباب بنات، اتمنى الكل بخير وصحة وعافية. داخل هذا الفيديو حتى تصعد متابعينك على تطبيق الانستغرام والتيك توك وهواي خدمات، تابع لي هذا الفيديو. بالبداية راح ننزل هذا التطبيق اللي هو اسمه Perfect Follower، وهذا البرنامج ماخذ صدى بساحة زيادة متابعين انستغرام وبقية مواقع التواصل الاجتماعي. فاول ما تفتح التطبيق، طبعا التطبيق من مطور عراقي، سابقا منزل هواي شروحات عنه. اجي هنا انه انا اكيد ما عندي حساب، اجي على انشاء حساب. هسه هنا تضيف الاسم واسم المستخدم والبريد الالكتروني وكلمة السر اللي راح تستخدمهن انت داخل هذا التطبيق، ومن ثم اوافق هنا على الشروط والاحكام، ومن ثم تسجيل. بما انه انا عندي حساب ومكمل على حسب الاصول، فاجي اضيف الاسم المستخدم واضيف كلمة السر وارجع لكم مرة ثانية. بعد ما تم اضافة اللي هو الحساب الوهمي، اجي هنا اوافق على الشروط والاحكام اللي موجودة، ومثل ما جاي تشوفون هذا اللي هو التطبيق. بما انه جاي تشوفون الخدمات اللي موجودة واللي هي خدمات كلش هواية، عندك هنا اول قسم اللي هو خدمات الانستغرام، عندك اللي هو تيك توك متابعين لايكات مشاهدات، عندك دعم حقيقي اللي هو متابعين انستغرام وتيك توك حقيقيين نسبة 100%، كل الاضافات اللي توصلك حقيقيين. عندك ايضا هنا خدمات التليجرام، فتقدر انت تحدد على احد الاقسام اللي تريدها وتزيد متابعينك سواء انستغرام تيك توك، بالاضافة الى التليجرام والدعم الحقيقي الخاص بالتيك توك والانستغرام. عندك هنا اذا انت حاب تشحن رصيد داخل هذا التطبيق، اجي على شحن الان، راح ينقلك وين؟ على ال bot اللي موجود بالتليجرام، والشحن اللي هو راح يكون تلقائي. بما انه مثل ما جاي تشوفون اني اللي هو هذا ال bot وهذا معرف ال bot حتى يكون واضح قدامكم من الانتحال وهاي الامور، فهذا اللي هو معرف ال bot الخاص ب bot اللي هو Perfect Follower. اجي هنا حاليا واضغط على اللي هو زر ال start. بعد ما تضغط على زر ال start راح يقول لك هنا انه انت شلون تريد تشحن رصيدك. عندك هنا الشحن عن طريق تحويل اسيسيل، وعندك الشحن عن طريق كارتات اسيسيل. اكيد انت تختار الشيء اللي هو يوالمك سواء تحويل او كارتات. على سبيل المثال انه انا اختار اللي هو التحويل. بعد هسه هنا راح يطالبك انه انت لازم تجي اللي هو الشحن عن طريق الاسيسيل، راح يقول لك ارسل رقمك بهاي الصيغة اللي هو 077، تكمل بقية الرقم سواء 0771 او 0770. المهم فاجي هنا هسه حاليا واضيف اللي هو رقمي مثل ما جاي تشوفون مقابلكم، وانطيه اللي هو زر الارسال. بعد ما نطيته هنا زر الارسال راح يقول لك سوف يصلك كود على رقمك مكون من 6 ارقام. ننتظر هذا الكود يوصل على اللي هو الرقم اللي ضفناه من خلال اللي هي رسائل ال SMS. مثل ما جاي تشوفون هذا الكود اللي وصلنا، اجي هنا واضيف الكود مثل ما موضح قدامكم، بعدها انطيه ارسال. هنا صديقي العزيز راح يقول لك انه انت لازم هسه حاليا تضيف user الحساب اللي اول ما نشأت به، يعني نقول اول ما نزلت التطبيق وضفت اللي هو ال user. فانت شنو خليت؟ انا مثلا خليت هذا ال user، اجي هنا اضيف ال user، بعدها انطيه ارسال. تمام، هسه يقول لي الشحن عن طريق اللي هو التحويل اسيسيل، اجي اضغط عليه. بعدها هنا احدد كمية الرصيد، يتيح لك لحد اللي هي التحويل اليومي 60,000. على سبيل المثال اريد احول $1، اختار اللي هي 1,000، فتلقائيا راح يبدي انه هو يرسل الرصيد مثل ما موضح قدامكم، راح يقول لي تم اضافه الى حسابك اللي هو مبلغ $1. اذا ارجع للتطبيق هنا مثل ما جاي تشوفونه قدامكم، احدث او اخرج من التطبيق بالكامل او احدث، راح تلقون هنا اللي هو الرصيد المتاح اللي موجود عندي اللي هو على ايدكم اليسار اللي هو $1. زين، اريد اطلب خدمة من هاي الاقسام اللي موجودة عندك هنا. الاكثر مبيعا اليوم متابعين انستغرام الخدمة الاساسية، فمثلا اجي على اللي هو تليجرام اعضاء قنوات، او تقدر انت تختار الخدمة اللي هي توالمك، سواء مثلا تريد متابعين انستغرام تريد متابعين تيك توك. انا مثلا اريد اعضاء تليجرام، فاجي على تسجيل الطلب، راح يقول لك هنا تم انشاء الطلب بنجاح، الرصيد المتبقي الذي تم خصمه. المهم هسه سجل عندنا الطلب بدون اي مشاكل. طيب اذا نجي هنا نضغط على هذا الزر مثل ما جاي تشوفونه، او نجي هنا على هاي الثلاث شرطات، عندك هنا الزر مكتوب عليه طلباتي، تعرف انت ايش قد راسل المتابعين وش قد باقي لك من العدد المتابعين اللي رسلتهم من التطبيق وكل هاي الامور من خلال هذا الزر. مثل ما جاي تشوفون كمية المتابعين اللي انا راسلهم من هذا التطبيق جاي تشوفوهم كلها باللون الاخضر مكتمل، اذا جاي تلاحظون هنا كلها مكتملة. طبعا هواي راسل خدمات من هذا التطبيق تحديدا لان تطبيق كلش حلو. عندك هنا سجل تحويل الرصيد، عندك الدعم، اي مشكلة تواجهك تقدر هنا تتواصل ويا الدعم ويحلوها لك. بالاضافة اذا نجي نضغط على هذا الزر اللي هو ايضا زر طلباتي، عندك هنا طلب التعويض، اكو خدمات هواي بيها تعويض، يعني مثلا اكو خدمة متابعين انستغرام ضمانها 30 يوم، واكو خدمة متابعين انستغرام ضمانها 365 يوم. اي نزول يصير عندك بهذا اللي هو التوقيت اللي هو من الضمان، فراح يتم تعويضك بشكل تلقائي. فهذا كان ابرز ما بالموضوع، استخدموا التطبيق لان كلش حلو. تحياتي لكم.